هذه منطقة مع بعض نشوفوا. هذا الشارع هو شارع رئيسي في مدينة جدة. لاحظوا شارع رئيسي اللي مودي إلى العزيز مول، مودي العزيز مول. وهنا في حديقة صغيرة تيحب ولدي يلعب فيها، كنجيبو مرة ليها تيلعب فيها. هنا في نفس الشارع، لازلنا في نفس الشارع. طيب لما نرجع يلا تعال معي الحين. شو كويس ايش نمشي؟ ليش تسوي كده؟ طيب يا ولد اصبر. هذا إذن وصلنا. إذن وصلنا العزيز مول. هو من أكبر الأسواق الموجودة، أكبر المولات الموجودة في جدة.
توجد تخفيضات في هذه الأيام. عموما إذا عملنا بكم واحد الجولة في هذا السوق أو المول ديال جدة اللي سميتو عزيز مول. في جدة كتير من المولات، في يعني مولات كبيرة وفي مولات يعني صغيرة شوي، لكن هذا من المولات الكبيرة داخل جدة. عليك يلا أنا بروح عليك، يلا هي نفس الطريق اللي جينا منها، بس الحين يعني مع الأضواء ومع الليل يعني جو غير، مش زي النهار.